مرحبا بكم. أثارت قضية حرمان تلاميذ مغاربة من حضور أولمبياد الرياضيات ببريطانيا طرحت عدة تساؤلات على الوزير المكلف بالقطاع بن موسى، حيث دقت قضية هؤلاء التلاميذ باب البرلمان عبر ملف حرمان 6 تلاميذ مغاربة من المتفوقين في شعبة الرياضيات من المشاركة في النسخة 65 من الأولمبياد الدولي للرياضيات، والتي عقدت في بريطانيا من 11 إلى 22 يوليو الجاري، بسبب تماطل وزارة التربية الوطنية في إعداد التأشيرات الخاصة بهم وتسهيل المساطر كي يتم تنقلهم نحو بريطانيا. وقد وجه المستشار عن الاتحاد الوطني للشغل بالمغرب خالد السطي سؤالا كتابيا في الموضوع ذاته إلى وزير التربية الوطنية والتعليم الأول والرياضة، كما وجه أولياء التلاميذ انتقادات لاذعة إلى الوزارة، وذلك بسبب ما اعتبروه تضييع الوزارة لفرصة ذهبية كان سيحظى بها أبناؤهم والمشاركة في هذا الحدث العالمي المرموق، والذي كان سيمثل المغرب ويحظى بشرف كبير في المشاركة في هذه الأولمبياد. وأوضح المستشار البرلماني خالد السطي أن هذه السنة عرفت اختيار الفريق الوطني المغربي الذي سيمثل المغرب في الأولمبياد الدولية للرياضيات بإنجلترا في مدينة بات، حيث قدم التلاميذ المعنيين ومرافقهم جوازات سفرهم إلى المسؤولين من أجل إعداد تأشيرة السفر وفق الإجراءات المعتمدة والمعمول بها بالمغرب. وأشار إلى أن التلاميذ المغاربة المختارين والمتفوقين خضعوا لتربص إعدادي بمدينة بن قرير قبل 3 أسابيع من السفر، الذي كان مبرمجا يومه 14 يوليوز من الدار البيضاء باتجاه لندن، أي قبل يوم واحد من انطلاق المنافسات. لكن غير أن أمور غير متوقعة حدثت على حين غرة، بحيث فوجئ التلاميذ بأنهم لن يستطيعوا الذهاب للمشاركة في الأولمبياد، وبالتالي حرمانهم من هذه التظاهرية العلمية الدولية، والتي شارك فيها حوالي 125 دولة، وذلك كما تم تبريره لأسباب خارجة عن إرادتهم. وأشار السطي أن المغرب كان قد احتل المرتبة 68 من بين 112 دولة مشاركة خلال دورة طوكيو 2023، وقد حسن المغرب من ترتيبه في مشاركة طوكيو بنقطتين مقارنة مع دورة النرويج برسم سنة 2022. وفي ذات السياق سأل السطي الوزير بن موسى عن الأسباب التي حالت دون مشاركة الوفد المغربي في أولمبياد سنة 2024 للرياضيات، وكذلك عن الإجراءات والتدابير المزمع اتخاذها لتطوير الارتقاء بجودة التأطير والإعداد العلمي والقبل لمثل هذه التظاهرات وفق رؤية استراتيجية واستشرافية لهذا النوع من المنافسات العلمية، والتي تطور من قدرات التلاميذ وإعدادهم لمستقبل جيد وأفضل. وكان التلاميذ المغاربة 6 قد اختيروا بعد نجاحهم اللافت
والمثير في عدد من المباريات الوطنية، حيث شارك فيها زهاء 200 تلميذ من مختلف أقطار المملكة، وخضعوا لبرنامج تدريبي مكثف شمل معسكرات تحضيرية وتدريبات مكثفة. كان أحدها بجامعة محمد السادس متعددة التخصصات التقنية ببنغرير. وقد تلقى التلاميذ دعوات رسمية من وزارة التربية الوطنية والتعليم الأول والرياضة ومنظمات دولية للمشاركة في الأولمبياد، وبما في ذلك دعوة من الجهة المنظمة للأولمبياد، حيث قامت الوزارة بناء على تلك الدعوات بطلب جوازات سفر التلاميذ في شهر مايو الماضي لإعداد التأشيرات، لكنها تأخرت بشكل غير مبرر في إتمام العملية. وفق ما صرح به أحد أولياء التلاميذ، كانت المدة كافية لإجراءات التأشيرة، لكنه على الرغم من اقتراب موعد انطلاق الأولمبياد لم تبادر الوزارة بأي خطوات جدية لحل مشكل التأشيرات. وفجأة وعلى حين غرة في يوم الأحد 14 من يوليوز، أي بعد 3 أيام فقط من انطلاق الأولمبياد، تم استدعاء التلاميذ إلى مركز الامتحانات دون سابق إنذار. وفي اليوم التالي أي يومه الاثنين 15 من يوليوز، وهو اليوم الذي تقرر السفر فيه نحو لندن للمشاركة، إذ تم نقل التلاميذ إلى مركز TLS كونتاكت بالرباط للحصول على التأشيرة، لكن مع كامل الأسف دون جدوى. أكد عدد من أولياء التلاميذ أنه نتيجة لهذا التماطل الغير المبرر والمفهوم ضاعت على التلاميذ فرصة ذهبية للمشاركة في هذا الحدث العالمي المميز وإثبات قدراتهم ومواهبهم على الصعيد الدولي. من جانبه تعرض التلاميذ لانعكاسات سلبية على المستوى الضغط النفسي، إذ تبددت طموحاتهم وتم تخييب آمالهم وتبخرت أحلامهم فجأة دون مبرر قوي وسبب منطقي معقول. وقد لفت أولياء التلاميذ إلى أن هؤلاء التلاميذ سبق لهم أن شاركوا في الأولمبياد الفرنكوفونية وحققوا أفضل نتيجة في تاريخ المغرب، مما يدل على إمكانياتهم العالية ومستقبلهم الواعد في مجال الرياضيات. ويبقى التساؤل حول هذا الحادث الذي أثار الكثير من الجدل حول جدية الجهات المعنية في دعم المواهب الشابة وتوفير الفرص اللازمة لهم للتفوق والتميز. كما أظهر هذا الحادث المؤسف بحرمان هؤلاء التلاميذ من المشاركة في الأولمبياد، أظهر ضعف التخطيط وسوء الإدارة داخل الوزارة، وهو الذي ترتب عنه إهدار فرصة مهمة للمغرب على الساحة الدولية. من جهة أخرى تساءل البعض كيف أن المغرب شارك في أولمبياد فرنسا ولم تتم عرقلة أي مشارك في هذه التظاهرة الدولية للرياضة، وتم تسهيل كل شيء، بينما أولمبياد الرياضيات تم عرقلة كل شيء. بالمقابل، لماذا في التظاهرات الموسيقية أو الفنية أو الرقص أو ما شابه من هذا القبيل يتم تسهيل الأمور، بينما العقد كلها تكون في الأمور التي لها علاقة بالتعليم والعلم؟ من المسؤول عن هذه الأمور وهذه العرقلات؟ ومن سيجيب عن هذا السؤال الوجيه؟ سؤال آخر: لماذا يتم استقبال الفنانين والراقصين والمغنيين في المطارات بالزغاريد والهتافات والترحيب، بينما لا يلقى المخترعون والمتفوقون والعلماء
نفس الترحيب والحفاوة والاستقبال. دمتم بألف خير وإلى اللقاء.